في كل أرباع المنطقة الصحراء الغربية التي يسيطر عليها المغرب فهم يتعرضون للطرد يوميا. من بينها وهنا اللي يدفع بالأزمة الكركرات. الكركرات هنايا راهو يسيطر عليها المغرب. هنا كانوا مواطنين صحراويين انتفضوا في وقفة احتجاجية سلمية، يعني كانوا سلميين ما عندهم لا سلاح لا. هنا تسببوا في قطع طريق هنا طريق الممر الاقتصادي اللي كاين ما بين المغرب اللي تستعملوا المغرب مع موريتانيا. واش دار المغرب؟ قاومهم بالسلاح وتسبب في جرح وحرق مساكن تاع الصحراويين. دونك هذا الهجوم على الشعب الصحراوي اللي يدوسوا السلاح هو اللي عاود خلق الازمه هذه، وين جبهه البوليزاريو اضطرت الى التدخل والرد على هذا الهجوم على المواطنين العزل الصحراويين العزل، وانه ما قدروش يفرقوا شكون هو اللي عنده الحق انه يقرر المصير من هذا الشعب، لانه هذه المنطقه محتله من طرف المغرب ومن طرف افراد يعني نتيجه الزحف اللي قامت به المغرب. اضافه الى ذلك يعني ما قدروش يوصلوا الى حل من الذي يشرف على هذا الاستفتاء ليكون استفتاء نزيه. دونك المفروض اجبنا على السؤال زياده. هذا هو التكافؤ. حنا نقدروا نقولوا صحيح انه راهي منطقه نزاع، ولكن الان حنا نعترفوا جمهوريه الصحراويه اللي هي الجمهوريه العربيه الديمقراطيه الصحراويه كدوله، واعترف بها الاتحاد الافريقي، وهي دوله تملك جيش، تملك حكومه تنظم مثل كافه الدول في افريقيا. دونك عندها وزاره الدفاع ديالها وعندها الجيش تاعها، يعني حتى وإلا كانت تعتبر دوله ضعيفه ولكن المقاومه عندها حق في المقاومه والسياده كامله في الاراضي اللي راهي فيها.